من نهار العيد بنهار على الاقل خاصك تكون خرجتي ياك. ما تقولوش لي قبل من ليله القدر اليوم، انا ما عارفاش، ربي يسامح ليا. خرجوها دابا دابا دابا. عادي الكاش في الدار. شوفوا الكوزينه كي كتشطح، شوفوا الكوزينه ناري غنموت بالصهد. ما كنقدرش نوقف في الكوزينه، انا ما غسلتش وجهي الميه بارده. الله الا ما غسلتش وجهي ودرت الماء على عنقي هكا بارد ما كنقدش نوقف يوم ليله القدر. قولوا لي البنات، انا ما عارفاش الثقافه ديالكم. انا سولت ماما وبابا شحال خاصنا نخرجوا، مثلا حنا دابا 3 الاشخاص على مرتو كتخرجي واحد بالزياده. يمكن اول مره ندوز رمضان مع راجلي فاش كنت صايمه في تركيا، خرجوا عائلتي عليا حيت كنت باقا غير خدامه تما، يعني عائلتي مع عائلتي كنت باقا ما مزوجاش. العام اللي فات والله ما عقلت واش خرجنا ولا لا. راجلي صام هنا وانا كنت حامله صمت في مراكش في المغرب. هيا ربي تسمح لي وصافي. لا قبل العيد ياك 20 درهم للواحد تاع على مارت، نخرجوا حتى على مارت. وقال لك هنا، قالت لي جارتي كتخرجي على ولدك وراجلك وزعما انت وكتخرجوا على واحد بزياده، كل واحد 10 درهم، كل واحد 13 درهم. انا كنت سامعه من ماما كل واحد 10 درهم واللي قدرتي عليه زعما ماشي مشكل. قولوا لي واش تخرجي انت وراجلك وولدك ما كتخرجوش على واحد بزياده ياكو؟ المهم حنا نخرجوا واحد 100 درهم ونهنيو الوقت ياكو، لا غير 13. لا المهم نخرج 100 نحيد الشك ياك تا قبل العيد. بقى 4 ايام باقا العيد. كوزينتي تشطيح شطحا شطحا العلوتان. اولا نقول لكم احسن طريقه باش تشقاو البنات، تحيدي عليك الزبل كامل. هذه كلشي غيكون كيديرها اصلا، ولكن كاين اللي كيقول نجمع الماء وكنكتب وكنعمل. لا، الزبل حاجه اللي كيخلي الدنيا كتبان لك مرونه. نحيدوه عاد نجمعو صافي. انا نخرج 100 درهم وصافي علينا كاملين. عمر مو عيطت ليه حتى للدرجه ما عارفينش. قالت لي ولدي خرجتو الفطره غتخرجوا، الا كنتو غتخرجوا عطوني واحد العائله كنعرفها. قال لاش من فتره ما انا رسمت، حيت هما تما كيقول لها فتره. قالوا ليها قال لها انا رسمت علاش غنخرج، كيحسب لها غير اللي ما صامش كيخرج. قلت لها هذيك راه فديه بوحدها، ما عارفينش والو في الدين مساك. الوالدين عارفين داكشي ولكن هو ما عارفش. بقى شي حاجه هنا نو بقى والو. تلطاش درهم بخي ماكسيموم. يمكن الا بغيتي تزيد ما عندك ماشي مشكل ياك في هاد الزكاه الفطره باش نحيدو الشك. يا لاله خديت مقيله ديال البغرير، كنت خديت وحده ديال لي كريب والبغرير مي جاتني صغيوره. فين هي نوريها لكم. مع كومونديت عليها من السيت ما جاتش كيف ما توقعتها، صغيوره. بقى ماني استعملت هذاك لاطاج ديال تيكيتا ديك لاكور، ولكن ما تقيلاش ما عجبتنيش، خفيفه غتحرك عليا. هذه كومونديتها جاتني هي هذيك في العبار اللي بغيت كبر منها ديال لي كريب وداكشي غندير فيها. هذه الا بغيت ندير بانكيك صغيور ولا كذا الا ما كانتش كتحرك. انا ما جربتهاش ديجا، كانت عندي هذه استعملتها مره حتى هي كتحرك ولكن ثقيله. ديال بانكيك ماشي كتحرك، ما كتخرجش داك البانكيك هكاك وجهو محمر لون واحد لا كتخرجوا لك بحال المسمن، فيه نقيطات محمرين نقيطات صفرين نقيطات بيضين. بلاتي وعليا هنا كنتي نسيتك وباغا الثلاجه نقيها ما قديتش. ما كنقدش نوقف في الكوزينه 2 دقائق، ما قديتش. تابعوا معي، حسبوه روتيني اليومي ولا فلوق بما شقيت وانا معاكم.
ما عرفتش منين نبدا. شنو هذا الخليع؟ ما تقولش يا عمر حيدو من الفريغو. شتا لي خبيزه منين انت يا غدير الخبيزه؟ ريحتها باقا على مزينات حيت كانت في الفريغو. غتكون ماما دارتها. تخيلوا مني كانت عندي ماما دابا شي 4 شهور ولكن ريحتها زوينه. غندوقها يا اختي. كنحماق على الخبيزه الا كانت باقا مزيانه وريحتها زوينه حيت في الفريغو ما تخسرش. غادي ناكلها. منين غنبدا؟ بسم الله. انا اول حاجه كنبدا كنحيد الماعن اللي هنا نحطهم في بلايصهم. ملي تخوى الماكينه كنبدا نحط الماعن ما كيبقى والو كنمسح. هاد الطاقم هرست ليه جبانيه عندي غير 5 هرست ليه حيدها كثر نطيح. الصاد كي جاتكم المخموجه ديال ماجده؟ كي جاتكم؟ دوخي ما تعرفين من تبداو حق الله. باقا نعبر قدامكم واش تزاديتي ولا لا. بسم الله. انا نكون ما تزاديتش عارفه. دابا فيا 66. قلت لكم كنلعب بين 67 و 66 و 65 ونص. علاش يا لاله؟ من رمضان. تخيلوا في الفطور اش فطرت في نظركم؟ طريف. ها نقول لكم. ها ما كليتش الخبز. كيعجبني هذا داير بحال الطيبيط بحال داكشي جابو عمر. قد هكا هانتوما قد هكا ديال الخبز باش تطريف. باش فطرت انا ما كنقدش على الخبز. داكشي علاش ما كليتش معاه الخبز. هو هذا بحال شي حوايج بحال هكا كنقدر ناكل. زائد غمست بهذا بطاطا فريت بالياغورت والثوم فقط. وكيفاش بغيتوني نزيد ما كيوافقنيش. وكنت تقهم في الفطور مع النهار كله المعده خاويه. وقيلا معدتي صغيره المعده خاويه النهار كامل. في الفطور كنت تقهم دغيا باقل حاجه صافي ما بقيتش كنقدر نشرب داك العصير الخليط اللي كنصايب. ما نغلطش انا في رمضان مستحيل. جربوا البنات داك العصير نتوما. هو رمضان قرب يخرج وتقدروا ديروا نظام ديالو. واحد في الصباح واحد في الليل اولا واحد في الصباح واحد في الليل على حسب الاستطاعه. مع فيه الكركاع وداكشي يعني على حسب الاستطاعه. وتقدروا تستغناو على الكركاع واللوز داكشي على حسب الميزانيه ديالكم. ديروا معاه كاوكاو راه اصلا ديك الفواكه جافه كيغلظ. الصاد اخويتي الصاد. اهم حاجه في الكوشينه ماشي في الكوزينه. ماشي غير في الكوزينه بوحدها. في الدار كامله هي يكون عندك. شوفوا الا كنتي غتخرجي لدار يعني كنتي في الكرا وغديري دارك اكثر حاجه ننصحك بها الدار الكوزينه ديري البلاكارات كتار. شتو انا كون كانت هاد الكوزينه ديالي يعني الدار ديالي ما غنخليش غير حتى هنا. غنجيب هاد الدوره ديال البوطاجي حتى لهيه وندير الفران على هذيك الجهه وندير يعني مفيشطه اتساع وندير الثلاجه في هذا القنت. يعني دوره كامله فيها بلاكارات الفوق والتحت. حيت دابا كتبغي تنظمي دارك كتحط داكشي منظم حتى انت زوين. ولكن ما حد ما عندكش البلاكارات كتار وكل حاجه دايره على بلاصتها ما كتلقايش حاجه فين تحطها. كتبداي تخشي كتعمري الوغ الا كان عندك البلاكارات مهمين. احسن حاجه في الكوزينه هي البلاكارات. الا كان البلاكارات بزاف غادي ديري كل حاجه بلاصتها. وفي الدار الا كانت كل حاجه عندها بلاصه ما عمر الدار تروي. حيت فاش غتجي تجمع ماشي غتبدا دوكي في القناه غتولي تحيدي هذه ها هي بلاصتها ديري هذه. انا لدرجه ان شاء الله الا درت الدار بوحدي او لو واخا نكون مثلا غنمشي اسطنبول في الكرا ضروري من حدا الباب غادي ندير
واحد السليله بحال الرف بحال ايطاج، كتلصقها في الحيط بحال هكا بالحديده ديالها، سليله صغيره تحط اللي يدخل للدار، السوار ديال الطوموبيل، البسطام، السوار ديال الدار، داك زرزفر خلاوه، تخربيق. مثلا راجلي ضروري يهز مع داك التسبيح، ملي كيدخل الدار ما كيهزوش بزاف، حتى الا بغى يهزو يمشي يهزو يخدم بيه ويعاود يرجع، تحطيه تم صافي ترتاح. وخليوني نجمع الدنيا. اما فاش ما كيكونش عندك البلاصه، ويلي ويلي. هادي غندير فيها البوغرير، الله براري جميل، غنعمر براري ديالاتي. المره الجايه فاش غنزل المغرب خاصني نشري براد زوين كبير ذهبي لارجون. دابا غنجمع هنا المعالقات اللي كاينين. دابا نحتاج البغرير، وتلفت البنات، تلفت عمرني تلفت هكا. دابا مع كاين الصهد خلات اكرام بين نوبه قالت لك فاش كتعجبك كتقول انها حركات يدويه بسيطه وكدير. ان قسما بالله مني سمعتها وليت كنديرها، كنعكس كنعرفني كنبدا نقول انها حركات، والله حتى كتزعم قسما بالله، حيت كتكوني كتشوفي شي حاجه في الاخر فاش كتدعمي النفسيه ديالك كتقولي انها حركات يدويه بسيطه كتجيك بسيطه وكديرها، يعني كتخدعي راسك. اون فيت ماشي كتخدعي راسك، العقل الباطن ديالنا فاش كتصيفطي ليه هاد الرسائل كيعمل على داك الاساس. خاصك تصيفطي ليه رسائل ايجابيه. الا بقيتي مثلا بالنهار وبالليل تفيقي وتقولي انا فاشله، انا ما نقدر ندير والو في حياتي، انا ما عمرني طفر، انا هادي راه عمرك غطفري. بعكس هادشي انك اي حاجه ديريها جامله راسك وتقولي انا نقدر نوصل، انا نستاهل، انا عاود بالله من قولة انا غادي تقدر ديري شي حاجه في حياتك. القهوه الكيسان ديال القهوه عندي كتسالي قهوه، كنصايب قهوه. واكثر حاجه كتخرج لك يا اختي على الكوزينه كتكرهك فيها هي الحاجه اللي دار ما تجمعش ديك الساعه. دابا هاد القهوه ديال البارح 2 كيسان، وهاد هي قبيله ديال قبيله، كون ديال البارح جمعتهم، والروينه ديال البارح هي الصراحه عمر اللي وجد الفطور اليوم هو اللي روين. نكذب عليكم مبقيتش كندخل الكوزينه، جا حتى السبعه قسما بالله من الخدمه، جا معاه صاحبو قال لي قطعي لنا بطاطا باش نديرو فريت وداكشي، قلت لهم جاو قطعوا راسكم، اصلا ما بغاش يزقال ليا، جا بجوجهم. ولكن الروينه كون درتها انا كون ما نديرش هاد الحاله في كوزينتي، وكون هما حرقت يدي انا فاش كانوا كيشقاو. هذا حليته ما طيب باش ندير الكفته فيه في ميكا باش ترخب، باش نوجدها لهم في فطور دغيا مقيله.
نط يا لالا صافي سديتو. هو خاصك فاش تسديه، فاش تجي تبغي تحليه كيطلق سخون طيب يطلق شويه عاد ديري يدك. انا نسيت بانه سخون، حليته طيب وجيت بغيت نغسل، عرفتو يدي تحرك الطلق صافي جلست خليتهم كيديروا كلشي. ولكن كون هما يشقاو يطيبوا انا تابعاهم بالشيفون ونمسح كون كاع ما وقعت هكا. نتوما فيما ندير لكم شي لايف يا كناكل يا كنشطح ما كنلقاش وقت البنات. مثلا دابا غنسالي هادشي غنصايب بغيراتي، غادي نجلس غناكل غنوض نبدا نجمع عاوتاني. فاش غادي نبدا نجمع عاوتاني غنجلس نمونطي، ما غاديش نلقى الوقت فين نبدا نتحدث ساعه او ساعتين في اللايف. اللهم وانا كنقضي غرضاتي ونتحدث معاكم في نفس الوقت يكون افضل. غسلت امبارح هذا زبالو. سلام. انا قررت نسالو معهم. دابا القراده تقول لي تم القراده غتدخلها، علاش؟ ماشي غنعكز، هي راه دغيا نحك هكا سميتو كنبغي منين نشقى يبان لي هذا خاوي. واصلا الماكينه مع كتغسل بالما طيب كيخرج داكشي. ها سينون القراده لو بقيتي ديما كتغسلها، يعني الا ما عندكش ماشين غتلاحظوها كتغسلها ديما بيدك. لاحظوا هنا كتبدا تصفار، كتاخد اللون ديال العطريه كتبقاش بيضه. شوفوا هاد البارتي فين كنقطع كتبدا تصفار، كتبدا اللون ديالها كيمشي ما طيشه وداكشي. اما انا ديما كنغسلها بيدي سينو ما ديرش هاد لاطاج. اما الا بقات كل مره فيما ديري بها شي حاجه ديرها بالما طيب هنا احسن ما ديرش اللون. مبقى والو تقريبا. يا ربي نضرب تعطل. الثلاجة هذا شوي بسطوني في الثلاجة. مخصهاش يقيسها الماء. علاش كضحكوا ما فهمتش؟ كاين شي ناس كيضحكوا. سخفت بصحت واش بلاتي جميله. ديال الخبز فوقاش الصحبه اختي ماجده ما بقى لي والو. اي
شي يومين بحال هكاك ولا 3 ايام ماكسيموم. نخرج النفايات. حليلي البوطاج اخوه، الصحب ماشي دابا لا حبيبي، فما كندير لايف كيصحاب انا غندير الصحب. Ulan yine 81 kilo olmuşum ya. Aşkım masayı siler misin? No. No. Tuvalete Sen gidiyorum. kaldırıyorsun ya. Gerizekalı. No. ثقيلة دمك صاولك ما ياكلنا. يعني كيعرفني ثقيلة في الماكلة في الشطة شوية غير بشوية. دابا الطبلة بما تحل لافابو.
ما خاصكش تهبطي ليها لا ماشين الماء ما يدخلش لها لداخل. خاصنا نحضي باش نهار نجي نصايب قهوه يضربني الضو. عرفتو الشيفونات حاشاكم وليتي كتحطيه 2 دقائق كتنشف بكثره الصهد. كثره الصهد كتحطها ما كتكملش لك 2 دقائق كتنشف. انا نهضروا حدنا راه قلت لكم البنات غير نساليها هاد الروينه ونجلس نتحدث معكم على خاطر دغيا ويدي ثقيله. انا ما نسالي على عام. ديروا راسكم كتفرجوا في روتيني الصباحي ودايرين لكم اغنيه. صافي ساليت تقريبا دقيقه فحسب. البوطاجي دغيا نشف مع الصهد. صافي ساليت. الكوزينه كانت كتخلع نفني كي شمعت ناعسه شويه ونوري ليكم. شي طاشي الا باتت زعما في البوطاجي كتكرم مع هاد الصهد الجا ما يخرجها. البارح حكيتو بالجيكس هاد البوطاج الكريم باتيسير تكبت عليه وكرمت ليا مع الصهد. صافي انا جيت. كنحيد الرغوه دغيا حيت الا درت الرغوه في الشيفونه كتولي ماشي منظمه. كيفاش كتولي كتكون فيها الرغوه كتبقاي تشلي فيها ما كتمشيش. كتجي تمسحي كتمسحي عاوتاني الرغوه. كنحيد الرغوه الاولى عاد كنمسح. صافي باقا غادي تكون هادي شي وحده خرجات من اللايف مشات ضربت الدويره وتسحرت وجات وقالت لي باقا حاصله هنا.